السلام عليكم الاخوان، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير والصحة والسلامة ان شاء الله. جبرتوني اخوتي في الغابة النقاطه في تطوان، اليوم 3 12 شهر 8 2025، ودابا العشية تبارك الله، وتشو الدنيا باقا الحراره، كما كتسمعوا الصوت د قزيزه. هنا كيكونوا بزاف حيتاش الغرس هنا كتكون الحرارة زايدة في النهار، عليا كيكونوا هنايا كما كتسمعوا دابا. ها هما الصوت ديالهم دابا العشيه، يعني لين قريب المغرب وباقي كيغوتوا، يعني الحرارة بزاف تبارك الله. الصراحة كيعجبني نطلع ساعة ساعة هنايا لهاد الغابه، الدنيا نقية والهواء نقي، ويعني ما كاينش هنا الناس بزاف، قليل شويه، حيتاش اصلا هذوك الالعاب اللي كانوا هنايا وداك الشيء كاملين ما بقاوش، فهمت؟ يعني الحاجة بلا عساس ضروري ما تبقاش واحد مده طويلة. كما كتشوفوا اخوتي الدنيا خاويه، واخا هذيك الدنيا مزيونه، كاين بعض الناس نتا حيت كيجيو كيتساراو، كاين واحد القهوة تحت الباب الغابة النقاطه تماك، المهم في القاعدة الغرس تماك فتحت واحد القهوه، كيجيو الناس يجلسوا، مزيونه القهوة نقية عائلية مزيونه، فيها زعما داك الشيء واعر الصراحة. المهم نتوما كتشوفوا اخوتي الدنيا مزيونه. ودابا جبرتوني خارج حالي اخوتي، كما كتشوفوا نخلفوا شوية. الصراحة الغابة مزيونه الصراحه، يعني نقية، والناس كيجيو، كاين اللي كيجيب ولادو، كاين اللي كيجي يتسارى، كل واحد وكيفاش. وقريبا تطوان يعني ماشي بعيده، وكاين الطوبيس اللي اذا بغيتي تركب في الحمامة ولا بغيتي تجي في الطوبيس، كاين الطوبيس ديالها تصدينا كتجوز قدام هاد الغابة النقاط. وإذا بغيتي تجي في التاكسي صفار ولا هذيك كيوصلك حتى للباب ديال الغابة. هانتوما كتشوفوا الدنيا مزيونه، نخلفوا شوية. الناس اللي كيعجبهم فيديوهات على تطوان اخوتي، كاين فيديوهات عندي بزاف منزلين في القناة، كاين قدامين وكاين جدادين، دخلوا تفرجوا فيهم. واللي عنده شي راي ديالو، خصو شي موضوع ولا شي موضوع نصوروه ولا شي، كتبوا لنا الراي ديالكم. اللي عنده شي تعليق ولا شي حاجة يكتبوه. والناس اللي كتخلي التعاليق مزيونين شكرا بزاف. كاينين بعد المحسادة كيكتبوا شي تعاليق ولكن ما كنردوش عليهم، بحال هادوك هذيك فيها مشيتي عاد تجبرو، فهمتي؟ يعني واخا تكون كتجود القران عاد تجبر منتقدين ضروري. حنا فيديوهات كنعملوهم غير فوق الشبعه، ماشي كنخدمو بيهم، هي كتسمى هواية وصافي. كما كتشوفوا اخوتي الدنيا مزيونه الصراحة. هاد الايامات كاين الريح بزاف في تطوان تبارك الله، الشرقي الريح يعني، وتطوان هي اللي فيها اقل درجه حرارة في المغرب كامل. اليوم كانت 33، اليوم مدن اخرين كاين 38 39 وتينا طالع، يعني كاين بعض المدن اليوم وصلت حتى شي 47 48. الصراحة تطوان الجو ديالها مبرد. المهم شكرا اخوتي على المشاهدة، اللي عنده شي تعليق كتبوا لنا، وشكرا بزاف على المشاهدة، تحياتي لكم جميعا اخوتي، السلام عليكم.